اليوم راح نديكم ال meilleur salon de coiffure لهنا مليح في باتنة. راح نديكم salon de coiffure يهبل عند وحده اسمها سابرينا، salon de coiffure اسمه Victoria's Secret. اليوم قاعدة نحوس لكم على meilleur salon de coiffure في باتنة. Bonsoir حبايبي، ودوكا وصلنا ل Victoria's Secret. Victoria's Secret دارت لكم promotion تهبل للعيد ان شاء الله يا ربي. زيد الصيف جاي في وجوهنا، جاينا العراس، نطيحوا في وحده coiffeuse vraiment تبرد على القلب كيما سابرينا اللي جبتكم لها. اول حاجة نسقسيوها ونتحيروا منها ديما le prix. Le prix تاعها vraiment waouh، le prix تاعها raisonnable، يعني اللي عنده اللي ما عندوش كلهم يجوا يهبلوا ويخرجوا البوبياج. Victoria's Secret اللي راهو في ولاية باتنة en face جامعه الحاج الاخضر. اللي intéressé ما عليها غير تتواصل في ال compte هذايا اللي راح نحطوه لكم تاع Victoria's Secret، وتعيطوا لها وتتفاهموا معاها وتعمل لكم des bons prix.